هسه بعيني اذا ما شرحته بنهاية ال live تلقيه فيديو نازل بقناتي، تمام؟ ان شاء الله. بس اكمل خياطة، اقعد انزل التصوير من ال live، انطيك اياه فيديو كامل، حتى لو ما كنتي موجودة راح تلقيه فيديو مسجل، تمام؟ يلا كبسينا وشيرينا حبيبتي، افتح لكم live وانطيكم معلومات والله تسوى ملايين بنات، والله دا ينطوكم اياها بفلوس. هيك سويت كسرات بسيطة بالردان على مود بس هيك تعطي فيكة، لان الردان يبيها عرض حرامات. هي داخل بتعليقات ما اقدر، اعتذر منك سوي ذاك. ايدك العايشة يا عمري. يا عمري حبيبتي تسلمين يا عمري، فديت اللي يفهم. تمام. يلا وين شو ال live متى يصعد بنات؟ ليش؟ غير اعرف شنو الخلل بهذا ال live، والله موتني. عمي مو سويت لكم حتى group مال واتساب. قلنا بالعطلة ان شاء الله انزل لكم فيديوهات، مو دا يسوي لكم جروبات ها بفلوس، هذا بلاش، استغلوا الفرصة. هاي الظهر بطلناه، هسه نجي على الجهة الأمام اللي الشغل هو كله بي. هاي مال البصمة، عندنا هاي القطع يا أما نسوي له تغليفة مسطرة، دخليني بال group، راسليني يا عمري وادخلك بعيني، هذا رقمي عندك. واي وحدة هم تريد خياط بنات، هذا الموديل كسرا للحصار. بس قلت لكم مو كلوشة، خياطة 15,000 هو وقماشه. بعد ايش تبون؟ أمانة الله القماش كله إيطالي. شو تقولون؟ بعيني راسليني وادخلك واتساب group العفو. بنات من تردون تسوون واو علي، يعني تغلفون الصدر بقيراج، قصوا المسطرة هيك، يعني لا تقصوها، قولوا وياي لا تقصوا. ويرزقك يا عمري حبيبتي تسلمين. مو شو تقولين ام يوسف؟ مو كلش زين 15؟ والله ما يسوى خياطة والله، بس ما يخالف، يعني اريد تحجزون للعيد، بيكم خير وتدللوا. ما يخالف شو تسوي، ولو اني البارحة حكيت يعني، بس المشكلة قلت لكم المشكلة انه هاي اللايفات اللي دا تعرض دشاديش بارخص الثمن هي اللي دا تكسر بتعبنا، يعني والله دا تكسر بتعب الخياط كلش. وما يحتاج طبعا تقريض، ليش؟ لان يعني انا راح اغلفه مثل القيراج. فات اللي دا تعرض دشاديش بارخص الثمن هي اللي دا تكسر بتعبنا، يعني والله دا تكسر بتعب الخياط كلش. وما يحتاج طبعا تقريض، ليش؟ لان انا راح اغلفه مثل القيراج، يعني ما اقلبه هيك، اجيب هاي واو، اجيب هاي هيك بهذا الشكل، يعني شلون يصير عندنا اطار بس يطلع عندنا بلون القماش. بسم الله، شلون هيك. يلا بنات، تكبيساتكم الحلوة حبيباتي. يصير لي هيك مثل الكسر، ماكو مشكلة. راح اخلي فد فيونكة هنا. شوفوا شلون بس الفرة مال الدائرة شوية تجي عندي كسرات لأنه ما بي لاصق. اي البارحة ابو قمر معرضة ب25، بس مو ابو قمر يعني الله يرزقه يا ربي، يعني هو مسوي شلون نقول كلوشة كلش كبيرة ما شاء الله، يعني مستخدم 4 مترات يعني للأمانة، ورجال زين يسوي يعني أمانة الله، غير زين يسوي. ليش زين يسوي بنات؟ لا تزعلون، لأنه مقدر تعبه صدق. يعني هسه إذا أروح أشتري قماش الأوازن هيك شوي أخلي أحفزكم، ما أعطيكم الموديل رأسا، شوي خل أشلع قلبكم بلكي يصعد أقول ال live. بنات والله أنا ترى الشاق وياكم، يصعد ما يصعد، بس والله أنا أحب يعني الكل تستفاد. أفتح live وأخذ من وقتي وأتعب وأسوي وأشرح وسكتي وذاك أسكت ولا تصيحون ولا تحجون، مو غير أنا كمية استفاد. لكم فيونكة صغيرة بس بقى شلون تخيطوها على ما تطلع عندكم حلوة. تخيطون من هنا ايا كانت الفيونكة، شو تبقون هيك بالوسط مسافة لا تسدوها، يعني العفو لا تخيطوها. وش سويت هسه؟ حبيبتي كل الهلا بيك، شو وقت ما تجين. هاي المسافة ما خيطتها تقريبا ما صغيرة، هاي شوي يعني كسرنا الموديل. تمام، تجون هسه بقى شو تسوون؟ لا تجين، هي صارت مجرد مستطيلة ما بيها أي شي. ها عيني، بسم الله. شو أسوي؟ هذا المجال شفتوا هنا أنا تركته، هذا ما راح يأثر، اني من اقلبه راح يصير عليه شريط. تسلمين يا وردة، ممنونة منك. اجي اقلبها بس توسايلين صغيرة ما راح تبين عندكم يعني صعوبتها، بس اذا كبيرة راح تطلع عندكم كلش نظيفة ومرتبة وحلوة وما بيها اي خياط، يعني ما بيها اي خياط يدوي او مبين. اجي اقلبها من 4 جوانب، ما شلون؟ يلا دروحي يلا. اول شي عندي هاي البصمة، خلي بس اضربها اوتي واجي وياكم بنات. ليش اضربها اوتي؟ على مود تطلع عندي عدلة كلش، بس قبل الاوتي بكل شي اني اقيس المسافة اللي اريدها على مود على قدها اسوي الكسرات. okay، اصبع زايد، بس خالة شوية بعدين الكاميرا، شو ذا بعد الدنيا كلها تطلع. بالعكس انا مقربت لكم اياها على الخياط، ترى هسه شلون راح اشرح لك بحيث تنتبهين بس على الخياط، لا طلعت لك هوستي ولا شكلي الحلو يخبل. نزلكم اياه بنات ان شاء الله فيديو، بس شنو اذا ما شفت تفاعل حتى يبين ان شاء الله. هسه راح اشرح لك ايا كانت الفيونكة، شو تبقون هيك بالوسط مسافة لا تسدوها، يعني العفو لا تخيطوها. وش سويت هسه اراويكم حبيبتي كل الهلا بيك، شو وقت ما تجين. هاي المسافة ما خيطتها تقريبا مسافة هيك اصبع ما خيطتها. هسه اجي ايش اسوي؟ الاقي. عاشت ايدك حبيبتي زهرة البنفسج، تسلمين، ممنونة منك. بنات، اجي هسه هاي الخياط الخياطته هيك، ما عليكم بلا over لا شنو، يعني راح يختفي. اخليه بالنص، يعني اوسطه، هيك اوسطه، اجي اخيطه من هنا حسب قياس الفيونكة اللي تبوها انتم. ايش تبون قياس الفيونكة؟ بس انا تسلمين يا عمري زهرة كافي حبيبتي، ما قصرتي يا عمري، رحم الله والديك. باعوا هاي جتي محملة صلوات على محمد، جتي وما جتي ايدها فارغة، جابت وياها طشت علينا الورد. وتقريبا انا اريد هيك ثلاث اصابع لان هي طفلة، فسويت لها فيونكة كلش صغيرة. هاي شوي يعني كسرنا الموديل. تمام، تجون هسه بقى شو تسوون؟ لا تجيني، صارت مجرد مستطيلة ما بيها اي شيء. ها عيني، بسم الله. شو اسوي؟ هذا المجال شفتوا هنا أنا تركته، هذا ما راح يأثر، اني من اقلبه راح يصير عليه شريط. تسلمين يا وردة، ممنونة منك. اجي اقلبها، بس توسالين صغيرة ما راح تبين عندكم يعني صعوبتها، بس اذا كبيرة راح تطلع عندكم كلش نظيفة ومرتبة وحلوة وما بيها اي وسط. قلت لكم انا لين صغيرة كلش، فش سويت؟ يعني خرطتها بإبرة وخيط. بنات شيت حلوة تصير، كلش حلوة تصير، والخياط ابد ما راح يبين. اسحب هاي العقدة هنا، شو اسوي؟ تردون تلفون الخيط عليها، تردون رأسا هيجي. باعوا باعوا شقد حلوة نظيفة، ما بيها اي خياط لا منا ولا منا. شلون؟ حتى ما راح اخيطها بالماكينة، ليش؟ عم ليه يصير خياط بهاي الكسرات، تبقى هاي الكسرات حلوة، اخلي عليها فد خبزة. وين اخليها بنات؟ اخليها هنا. شفتوا شلون؟ هيك اثبتها بالابرة. شفتوا شلون؟ هيك اثبتها بالابرة. هيك بس مجرد اثبتها بالابرة، وبعدين اذا احب اني اخلي فد خرزة، اخلي فد شي. شفتوا الجمال والدلال؟ شفتوا شقد حلوة صارت؟ انتهينا منها. هسه نجي شو نسوي بنات؟ يلا همتكم ويانا بالتكبيس. نجي نسوي الكسرات والجيب. هذا خلينا نغير الخيط. يا الله. أول شي عندي هاي البصمة، خلي بس أضربها أوتي وأجي وياكم بنات. ليش أضربها أوتي؟ على مود تطلع عندي عدلة كلش. بس قبل الأوتي بكل شي أنا أقيس المسافة اللي أريدها على مود على قدها أسوي الكسرات. okay، أصبع زايد. بس خالة شوية بعدي الكاميرا، شو ذا بعد الدنيا كلها تطلع. بالعكس أنا مقربت لكم إياها على الخياط، ترى هسه شلون راح أشرح لك بحيث انتبهين بس على الخياط. لا طلعت لك هوستي ولا شكلي، شكلي الحلو يخبل. نزلكم إياه بنات إن شاء الله فيديو، بس شنو إذا ما شفت تفاعل حتى يبين إن شاء الله. هسه راح أشرح لك الخياط خطوة بخطوة. هسه بس خل أضرب هذا بوتي وأجي. يا الله تمام، يلا شو والله سيجي زين بنات. بسم الله. أول شي قلت لكم هسه أنا أخذت قياس. باعوا بنات، هاي مو البدن الأمامي، هاي من فوق، هاي من فوق. أخذت هذا القياس، أني أخذت هذا القياس من هنا إلى هنا. باعوا شلون؟ بزيادة سنتيم 1. واضحة؟ أخذت قياس منا إلى هنا زيادة سنتيم 1. ليش؟ على مود من أجي أكسر الكسرات يجيني على هذا القياس. بسم الله. هسه شو نسوي؟ باعوا، انتبهوا لي، مو هاي الفوق، هاي الزيادة اللي خليناها. نجي شو نسوي؟ نجي نسوي بيها كسرات. بس خلينا انتبه، الكسرة راح تجي هيجي. اي اجي اخلي هاي بسم الله هنا على البداية. قوي خياطي. اجي اسوي الكسرات اللي اني تعجبني، ترديها خرط، ترديها كسرات ناعمة، هاي بقت يمك. بس شنو انتبه انه اوزع الكسرات بنفس يعني مو ابقي هنا فارغ وبس هنا كسرات، لا، على كل البزمة. شلون؟ بس قبل مو ابقي هنا فارغ وبس هنا كسرات، لا، على كل البزمة. شلون؟ بس قبل النهاية اخلي فد اصبعين. ليش؟ هاي على مود من تتخيط لا تصير الكسرة بالخياط. شلون؟ اجي ثبت هاي اخر كسرة. زين، هنا أنا واضحة. هسه اجي ايش اسوي بنات؟ اذا اجي اقلب هاي صارت عندي البزمة كلش حلوة، ما بيها اي مشكلة. ايش اسوي هسه قبل ما يعني اطلع حتى الخياط؟ اجي اخلي الجيب مالتي، قطعتين الجيب اللي قصيناها. بس انتبه انه الجيب يصير صحيح. اريد واحد هنا والثاني اللي هو عكسه. هذا وين يجي؟ باعوا يجيني بالضبط هنا فوق الخياط مال البزمة اللي خيطناها. بس شنو اخلي؟ باعوا الجيب شلون خليته بنات؟ وجه على وجه، وجه على وجه. من اقلبها يصير الجيب لي جوا، حتى لو غير لون. هذا الجوا الجيب الجوا حتى لو غير لون عادي، ما راح يبين عندكم لان راح يروح بالخياط. بس اهم شيء يا هو عندنا باعوا بنات، هذا مو راح نقلبه، بس هذا مو راح ينقلب هيجي. وين راح يروح؟ راح يروح هنا جوا، يعني ما راح يبين ابد، حتى لو هذا يأثر. اهم شيء عندي يا هو قطعة الجيب هاي اللي هنا راح تصير، لان هاي باعوا عليها من راح اخيطها ويا البدن الامامي، خلينا نقول هيجي خيطناها، من راح اخيطها هيجي وراح تصير ويا الجيب الثاني. انتبهوا لي بنات، راح يعني شلون حتى لو اسم تبين، فلازم نفس القماش. خوش. هسه نجي هذا همينه وجه على وجه نخيط الجيب الثاني، الجهة الثانية من الجيب. بزيادة ما بينقص، لا over ولا شيء، يعني بس مجرد اجي ادوس الخياط. هاي بس هيك مجرد ثقل. هسه شلون؟ هسه باعوا شو نسوي بنات؟ هاي هنا باعوا هيك شوية نقرضها على مود اقدر افر البزمة. هسه اذا اجي هيك باعوا تقريبا انتهى، هذا جيب على جيب، باعوا هذا جيب على جيب هيك يصير، وهاي الدشداشه الكسرات. بس هنا ايش بقى عندنا؟ عندنا هاي نريد نخليها مخفية، هاي نخفي خياط. هي اما تخلون بيها زيادة وتكفوها هيجي، بس انا اريدها لا، ما اريد بيها خياط هنا، اريد تصير عندي مرتبه. شو اسوي؟ شو اسوي بنات؟ قرضه صغيرة هنا. ليش قرضه صغيرة هنا؟ بس عم اقدر اقلبها. هاي قرضه، انتبهولي، شايفين هاي المثلثة؟ هاي بس مجرد قرضه صغيرة. ليش اقرضها؟ على مود هاي الخياط يفتر. من يفتر شو اسوي بنات؟ انتبهوا علي. هسه صارت عندي البصمة هيك، وهذا البدن الفوق، ما عليكم هذا الجيب، هاي ما عليكم هذا الجيب، هاي هنا اللي يسوي لكم اياها بنسه، اجي والزم البصمة هيج، وهذا البدن الفوق هيج، انتبهوا على ايدي. هاي هنا هاي شو اسوي؟ اقلبها بهذا الشكل، بس مجرد قلبت ايدي. من قلبت ايدي ايش صار عندي؟ صارت عندي هاي البصمة هنا. اجي ايش اسوي؟ باعوا انتبهوا لي، بسم الله. حتى لو بس اثبتها بدنبوس، باعوا علي، بس هيك اثبتها بدنبوس على مود اخيط عليها الجهة الثانية. مثبتتها بدنبوس على مود اقلب هاي الجهة عليها اللي هي يسووها بنسة. شلون؟ اهم شي نظفوا الخياط. انتبهوا لي، هذا باعوا، اجي هاي البنسة هنا أنا اريد، انا طبعا ما اسوي بنسة بس على قد الخياط، بس شنو باعوا هيك اطبق هاي على هاي. اجي بسم الله هيك هنا مثبتة الابرة، بسم الله. هنا نهاية البنسة هيك اموتها بصفر، يعني ما اخلي خياطة هواي. من اجي اقلب باعوا علي شلون تصير بنسة كلش خفيفة. طبعا انتم مال الكبار حتى تقدرون تسووها قصة البرنسيسة، يعني ماكو اي مشكلة، بس راح تصير هواي طويلة. هسه اجي شو اسوي؟ باعوا علي، اثبت الجيوب. عندنا هاي القطعتين ما علينا بيها، هاي ثابتة نثبتها هنا، هاي بعدين نثبتها هنا. اول شي شو نخيط؟ نخيط هاي. باعوا هذا الجيب شلون اخيطه؟ اخيطه من هاي الجانب، بس مجرد ثبتت. اجي ارجع من هاي الجهة اللي نهيت بيها بصفر، ابدي بسم الله. باعوا شلون؟ ليش عم اطبق الجيوب؟ باعوا هاي القطعتين هاي ما علينا بيه، هذا البدن كله ما علينا بيه. بعد عندنا هاي القطعتين مال الجيب، ايش اسوي؟ اطبقهن بهذا الشكل، تمام، وانزل بيهن خلاص. هسه ايش بقى عندنا؟ بقى عندنا هاي بالجوانب، هاي الجهة نجي نثبتها هنا شلون؟ هيك بس ناخذ الدروس. بس اراويكم اياه بنات. شلون وضح عندي كل الموديل صار. فلذلك انا همينه بعد ما اتعب صراحة، غير لانه دا اتعب اني خالي بلاش مو قدامكم. يلا سووا مشاركات، خلي شوي يصعد ال live، خلي شوي نفسيتنا ترتاح، نقول اي والله تعبنا ما دا يروح. اشوف وين خلي عليكم السلام حبيبتي. يا الله، يلا بنات سووا مشاركات بدون زحمة عليكم حبيباتي، على مود شنو؟ لا تجي بعدين وحدة وتسأل. يلا همتكم بنات. والله بعيني يا عمري، هو هذا هو هذا والله. صورت العصر لكم، وان شاء الله بس اكمل خياطه انزل لكم اياه فيديو كامل. صح هو مال الطفل، بس شنو يعني كل الشرح بيه، بس تغيرون بالقياسات. بس سووا لنا مشاركات، صعدوا ال live. يعني شفتوا والله اني شرحته و10 نفرات بس بال live، يعني مو حرامات عليكم الله. ليش ما تقدرون تعبي ما ادري. عليكم السلام حبيبتي. يا الله، يلا بنات سووا مشاركات بدون زحمة عليكم حبيباتي، على مود شنو؟ لا تجي بعدين وحدة وتسأل. يلا همتكم بنات. والله بعيني يا عمري، هو هذا والله. صورت العصر لكم، وان شاء الله بس اكمل خياطه انزل لكم اياه فيديو كامل. صح هو مال الطفل، بس شنو يعني كل الشرح بيه، بس تغيرون بالقياسات. بس سووا لنا مشاركات، صعدوا ال live. يعني شفتوا والله اني شرحته و10 نفرات بس بال live، يعني مو حرامات عليكم الله. ليش ما تقدرون تعبي ما ادري، فلذلك انا همينه بعد ما اتعب صراحه، غير لانه دا اتعب اني خالي بلاش مو قدامكم. يلا سووا مشاركات، خلي شوي يصعد ال live، خلي شوي نفسيتنا ترتاح، نقول اي والله تعبنا ما دا يروح. اشوف وين خلي شلون وضح عندي كل الموديل صار حلو. شلون باع علي هنا هذا باعوا المجال مال الجيب اللي خليناه، نجيب البصمة نثبتها وين؟ نثبتها ويا هاي المسافة. وين انهيها؟ انهيها هنا. ليش قلنا لكم نخلي سنتيم زايد على مود نطبقها؟ بسم الله. هاي هيك. هسه هذا الجيب احنا خيطناه شفتوه، اجي اخلي البدن عليه بس مجرد اثبت، بعدين اجي اطبقها بالظهر. تمام. هاي قطعة من الجيب خلصت. شلونها؟ يلا ها شلون جمال؟ باعوا جيب حقيقي، جيب حقيقي. ايش قد حلوة. يلا تكبيساتكم. أنا ما أحب طبعا يتهطل، بس يلا ماكو مشكلة. يلا سوي ثانية وإيدك. طبعا اللي ما حضر ال live وما حضر الفصل هو الخصر، شو تقولون؟ بس شنو أريد من أجي أسوي هسه الكسرة هيجي، والله هيجي الكسرة مالتي تصير نفس الاتجاه، فلازم هم أبدي من هنا. يا الله وين البزمة الثانية؟ شنو السالفة؟ شنو السالفة؟ بس يلا جيتي. لا شنو السالفة؟ بس يلا جيتي. لا يلا على الثانية، حضري على الثانية. شفتي شلون طلعت؟ تخبل بنات والله، باعوها ايش قد حلوة. بس قلت لكم الكسرات هاي انتم تتحكمون ايش قد تردوها على حسب القماش اللي عندكم. انا هسه هذا كله مال الطفلة متر قماش، زين عيني متر قماش. يلا هسه شو نسوي؟ نرجع نسوي الجهة الثانية، هم نجيب هذا الشكل نخيط. خلي يجي عدد أكبر، عم نسوي الجهة الثانية. شو تقولون؟ ها خطية يعني والله البنات باعوا ايش قد حلو، باعوا من الظهر، باعوا النظافة هنا. هاي مال الخياط طبعا، بعدين كلها نشيلها هاي الخيوط. باعوا الجيب. عليكم السلام. سلام عليكم السلام حبيبتي. باعوا الجيب، باعوا شلونه، باعوا ايش قد حلو من الداخل شلون مرتب. هذا طبعا كله سابر بوفر. وهذا راح هو يصير بالخياط مال الظهر. نظافة full. نجي بسم الله نبدي هنا. باعوا بنات، هناك شفتوني ايش سويت؟ مو سويت الكسرات هيجي؟ انتبهوا على هاي الفقرة، مو سويت هيجي كسرات؟ هسه بالعكس ايش راح اسوي؟ راح اسويها بالعكس، يعني بس مجرد الطبقة هيك تصير. ليش؟ هسه اقول لكم ليش. باعوا، تمام، بس مجرد الطبقة مالتي تصير هيجي بالعكس، يعني بدال ما افرها على، تمام، بس مجرد الطبقة مالتي تصير هيجي بالعكس، يعني بدال ما افرها علي اقلبها بالعكس. ايه يا عمري، عندي بس بعده ما كملان العدد والله، يعني فخالة كل شي ما دا انزل بيه، انتظر يعني يصير عدد مجموعة زينة وانزل لكم بيه فيديوهات تعليمية ان شاء الله بالعطلة. من هسه والله امتحانات بنات. باعوا مجرد هيج بالعكس. ليش؟ هسه من راح اقلب لكم اياها اراويكم. يا عمري واعي على مود من اجي بعمل تصير القطعة. باعوا عليه هاي ليش؟ باعوا هاي الكسرة شلون جاية اتجاهها، مو جاية هيجي على مود هاي تصير قبالها، هاي تصير نفس الشي، يعني مو تصير الكسرات كلها بهذا الاتجاه، الكسرات كلها تصير هيج او كلها هيج. يعني هاي شلون انزل لكم اياها، اسحبه من التيك توك وانزل لكم اياها بعيني. زين بس ترحموا لامي ولابويا. تمام، بعد كل من ينزل لكم اياها بغير خطوه بغير يعني فكره، بعد المهم النتيجه وحده. اني هاي طريقتي. تمام، هسه باعوا بنات خل ما ادوخكم. قبل كل شيء ها مو شفتوا خيطت البزمه؟ شفتوها؟ باعوا اجي ايش اسوي؟ باعوا انتبهوا عليه، صارت نفس الاتجاه مال الكسرات. بس هاي الخيوط انتو تمشون نظفوها عم تصير هوسه عليكم. امين يا رب العالمين. حبيبتي يرحم موتاك، عافية بعيني والله. قلت لكم اني البارحه انزل لكم اياه، بس شنو حبيت انه تفرحوني اشوف ال live يصعد، بس للاسف يعني ما شفت هذا الشيء. يلا ماكو مشكله. باعوا بنات هسه ايش اسوي؟ ها مو البزمه بعدني ما قالبتها، عندي الجيوب اني مسويه قطعتين جيب. انتبه انه الجيب هاي القصه اللي قصيتها دائريه تصير منها، هي مو ضروريه حتى لو مربعه، بس هاي ارتب. باعوا ايش قد حلوه مرتبه الجيب من الداخل يصير، شلون جيب الدشداشه. باعوا يعني هاي يعني المسطره مو بعدني هنا انا قالبتها هيجي. اجي اخلي الجيب عليها، بس شنو عكس وجه على وجه، يعني القماش هيك يصير، هذا الوجه على وجه هذا الشكل. ثاني شنو هنا؟ هذا الزايد. باعوا ايش قد زيت، هذا اصلا راح يروح بالخياط يعني ما راح يبين. راح يصير وين؟ يصير هنا. من اجي اقلب الجيب هيك راح يصير هنا، ما راح ياثر ابدا. زين عيني هنا ايش بقى عندي؟ بس هاي الجهه، هاي الجهه لازم القماش الجيب بلونها. ليش بلونها؟ على مود لا يبين. يعني هنا شلون يبين الجيب؟ يبين يعني تباعون يبين، فلازم بلون القماش. حتى لو هيك 5 اصابع مثلا، اذا ما عندكم اي قماش والباقي تطعموه ما ياثر، بس بالبداية لازم نفس اللون. اجيها من نفس الشي اطبقها من هنا. باعوا شلون هنا طلع عندي زيادة، لو ادري كان خليت هاي، بس يلا ماكو مشكلة. هنا ايش اسوي؟ بس مجرد هذا الخياط اللي خيطته اتقله. ليش اتقله؟ على مود اخاف ينفتك شي، هو اصلا ما يبين، بس كنظافة وترتيب. هو اصلا ما يبين، بس كنظافة وترتيب يطلع حلو. شلون؟ هسه شنو عندنا هاي الجهة؟ ايش قلت لكم شو نسوي؟ اذا تردون هنا بنسة خلوا بنسة طويلة، ما تردون بنسة مو ضرورية. نجي هاي البصمة لازم نثبتها هنا، هاي البصمة نثبتها هنا. شلون؟ باعوا هسه انا مو هيجي لازمتها، انتبهوا علي. سويتي ردن على شكل باترون ام علي، البارحة فصلت ردن عدل على طريقتك، طلع مضبوط. الف الف رحمة على والديك حبيبتي، رحم الله والديك والف عافية. سويت ردن على شكل باترون، اي هو سوي باترون واحتفظي بيه، بس مو يعني يفيدك لكل القياسات، لا ما يفيدك لكل القياسات. ليش؟ لانه مثل ما نقول زبونة عن زبونة قياسه يختلف. تمام، خير ان شاء الله. يلا بنات هسه انتبهوا لي على هاي الخطوة، شنو هي؟ نحضر دموسنا، اخلي ايدي هنا، ايش اسوي؟ باي اقلب هاي هنا هيك، ادخل هاي عكس اقلبها. من اقلبها شنو على مود؟ هاي هنا انا قلت لكم اقرضها، وأنا صارت اقرضها ونسيت. هاي باعوا هاي هنا الزاوية، ليش اقرضها؟ على مود اقدر اقلب هاي اللي خيطتها. وين اقرض؟ باعوا انتبهوا علي، مو خيطت الجيب على البصمة، اجي بس اقرض. اي بألف عافية يا عمري. باعي هاي هنا ليش اقرضها؟ على مود من اجي اقلب هذا القماش ما يصير عندي اي خلل، ما يسوي لي اي مشكلة. تمام، خل اعيد وياكم. هذا الجيب قلبته هيجي مالي اي شغل بيه. اجي على البصمة مالتي الزمها هيجي، اقلب البصمة بي، اجي على البصمة مالتي الزمها هيجي، اقلب البصمة على وجه الدشداشة. من قلبتها ايش صارت عندي؟ هاي القرضة. اجي هاي هنا، من اخليها هنا ايش اسوي؟ اثبتها بالدنبوس على مود براحتي اخيط. واو، انا مو خاله هاي هنا، نجيب هاي الجهة عليها، يعني اخيط البنسة مثل ما نقول اللي ثقبتها. ابدي صفر، طبعا اذا تكون بنسة عالية احلى، يطلع ارتب، يعني ما تطلع مثل مخصومة. يعني اخيط البنسة مثل ما نقول اللي ثقبتها. ابدي صفر، طبعا اذا تكون بنسة عالية احلى، يطلع ارتب، يعني ما تطلع مثل مخصومة. بس انا هي لان طفلة ما اقدر اخلي لها بنسة كبيرة، فهنا ايش راح اسوي؟ ما علي يا بنات، بس مجرد اخيط الجيب. شلون؟ خيط الجيب. شلون؟ خيط الجيب على الجيب. تمام، تازيت هاي الزيادة خليتها بس من فوق. تمام، هاي انتبه على خياطي مرتب، ما بي شي، ما بي اي. اجي اقلبها هيجي. بس ليش قلت لكم هاي البنسة المفروض اسويها اصغر؟ هسه شنو نسوي بنات؟ نجي نثبت هنا. هاي باعوا، هاي وين تجي؟ تجي هنا فوق الخياط، تجي فوق الخياط هيج، هيج فوق الخياط بنص سنتيم زيادة. أنا ما أحب يعني تتهدل هواية. هسه وين أجيبها؟ أخيطها ويا الجيب. باعوا الجيب، هسه شوفوا لي الموديل تقريبا انتهى. اجل غز جت الصورة هاي مال.